السلام عليكم ومرحبا بكم sur cette édition spéciale de mardi صحتي. في هذه الحلقة الخاصة راح نطرقوا على موضوع اللقاح ضد الكورونا donc le vaccin anti-Covid. Toujours معكم Amira Bouchlarim, صيدلانية, et aujourd'hui je suis accompagnée du professeur Bitam qui est professeur spécialiste en maladies transmissibles et pathologies tropicales. Donc طبيب مختص في الأمراض المتنقلة والاستوائية. مرحبا بك professeur Bitam. مرحبا بكم. Avant de commencer et d'entamer le sujet, nous aimerions et nous tenons fortement à rendre un grand hommage au docteur Soufi Allah yarhamha qui nous a quittés il y a quelques jours. Docteur Soufi, notre médecin du travail au sein de la clinique qui a fortement contribué au lancement de la médecine du travail et au lancement du centre de médecine du travail. Docteur Soufi a formé, conseillé et épaulé nos médecins du travail. C'était une grande dame positive et douce et nous espérons qu'elle repose en paix là où elle est. Allah yarhamha. Donc nous passons directement au sujet. Et avant de parler de vaccination, donc قبل ما نهضروا على اللقاح professeur Bitam, est-ce que نقدروا نديروا un petit récapitulatif donc نهضروا على les tests اللي رانا نديروهم ضد الكورونا دوكا. كاين 3 tests اللي نعرفوهم. كاين le test PCR qui est le test de référence, كاين le test sérologique donc تاع الدم, et كاين le test antigénique. Est-ce que تقدر دير لنا un petit récapitulatif وتفهمنا quand pourquoi et comment نديروا هاد لي تيست؟ شكرا. تعرفوا كاين تشخيص عادي ضد الكورونا فيروس، وهذا حول علاقه حسب النوع من المرض اللي عندنا. وثاني الطبيب اللي يشخص هذا الانسان لازم يعرف وقتاش يطلب البي سي ار، وقتاش يطلب التيست انتيجينيك، وقتاش يطلب التيست سيرولوجيك. دونك هذيك سي لا فاريابيليتي هذه راهي بين وبين حسب النوع من المرض وحسب ثاني الوقت اللي درت فيها النقل لهذا المرض. دونك لانفيكسيون تاع المالادي وقتاش دارها. وعلاش؟ باسكو لي سيمبتوم لي فاريابل. لي سيمبتوم وقتاش يخرجوا هاد الاعراض يخرجوا جينيرالمون بين 5 ايام حتى 14 يوم. رازون بور لاكين نقولوا نديروا 14 جور دو كونفينمون. ولكن شفنا حالات سي دي كا سبيسيال وين الانسان يبدا الاعراض تاعو حتى شهر بعد نقل تاع تنقل الفيروس دونك ابري لانفيكسيون. دونك وقتاش لازم تعرفوا كاين هادو 3 انواع اللي ذكرتيهم. دونك اون دابور سكون ابل لو جولد ستاندارد دونك سي لا بي سي ار لا ار تي بي سي ار. هذاك سي التيست دو ريفيرونس. وعلاش؟ باسكو هو يعطي لك ديريكتومون تشخيص عبر الجين. Donc c'est génétique, donc يعطيك directement la présence du gène. Donc la sensibilité تاعو راهي 97%. donc عالية جدا. ثم عندك التيست انتيجينيك. التيست انتيجينيك المشكل المطروح هو سكو يديروه بال سكون ابل دي تيست رابيد. دونك دي تيست رابيد هذا تشخيص سريع. هذا التشخيص السريع هذا عنده كما نقولوا يا دي بوزيتيف وكان نيجاتيف. دونك الحاجه الايجابيه تاعو سي الوقت اللي يستغرق باش يعطيك النتيجه. الوقت اللي يستغرق يعطيك النتيجه هي اقل من 15 دقيقه يعطيك النتيجه. ولكن عندك الناحيه السلبيه هو سكون ابل لا سونسيبيليتي لا سبيسيفيسيتي تاعو راهو تحت 60%. معناتها نقدروا نعطي لكم النتيجه نقول لك راك خاطئه، نقول لك راك نيجاتيف ولا راك بوزيتيف. هذا واش خفنا بزاف. وهذا لازم تعرفوا بلي لي تيست انتيجينيك الطبيب لازم يشخص يعطي له نقولوا نابل اوردونونس باش يقولوا يدير له تيست انتيجينيك كي يبداو الاعراض. دونك في لا بيريود وين يكون الاعراض باينين اكزاكتومون كي يكونوا باينين. اي جينيرالمون سي اونتر 5e جور. دونك البروميير جور تاع لي سينيا كلينيك دونك اللي يبداو الاعراض حتى 5 ايام من بعد. دونك عندنا 5 جور. سيتادير كاين الناس اللي عندهم الاعراض يقعدوا اكثر من 10 ايام. دونك ولا مست باغ اكزومبل راح شاف طبيب والاعراض تاعو بداو له بصح مازال ما شافش طبيب 7 ايام بعد ملي بداو الاعراض، اي بان التيست انتيجينيك يخرج نيجاتيف الوغ سي ان بوزيتيف.
هذا لافونتاج تاع التيست بي سي ار. لو تيست بي سي ار كي نقارنوهم 97% نو التيست بي سي ار سيتادير ممكن ميم كان راك رحت روتار اللي كيروحوا روتار روحوا تشوفوا طبيب خلاص يقول لك لازم نشوفوا ميم كان راه 15 يوم 20 يوم بعد ما دار الاخر الانفيكسيون تاعو اي لا بي سي ار تخرجوا بوزيتيف. سي سا لافونتاج. Pour les tests sérologiques, لازم تعرفوا يا جماعه c'est très important. Le test antigénique on le fait pour le diagnostic post-Covid. On le fait pas dans le cas بعد المرض باش يعرفوا اسكو الناس راهم عندهم المناعه ولا ما عندهمش. باش الناس يعرفوا باسكو كاين بزاف كون ابل لازم تعرفوا ثاني 80% من النسمه في الدول c'est-à-dire ce qu'on appelle la population mondiale sont asymptomatiques ما يديروا حتى كما نقولوا الاعراض ما كاش كاع الاعراض دونك يجوز كوفيد عنده بلا ما يفيق اللي جاز كوفيد. هادو تاني ملاح من داك يقول لك فوالا جيتي اون كونتاكت افيك واحد عنده كوفيد اللي ايتي هوسبيتاليزي ولا عنده ان مومبر دو سا فامي وين موالف يدور معاه ولا صاحبه عنده كوفيد يقول فوالا جو فو مو فير تيستي. هنا يقدر افيكتيمون راح يدير تيست سيكولوجيك ولا شاف بلي عنده لي زونتيكور افيكتيمون دار كوفيد مي دارو سون سيمبتوم بلا الاعراض. D'accord, donc le test sérologique il est fait pour les personnes qui ont déjà fait le Covid. Donc دار déjà Covid باش يعرف اسكو عنده مناعه ولا ما عندوش. كاين حاجه مهمه تانيت كاين تانيت 15 بين 15 حتى 20% تانيت من لا بوبولاسيون مونديال ما يديروش لي زونتيكور. وعلاش ما يديروش؟ باسكو عندك زوج نوعين من المناعه صافي نوعين من الجسم الانسان كيفاش يدافع ضد الاجسام المضاده ضد الاجسام الغريبه سكون ابل لي زونتيجين. دونك اون بارل دي كور اترونجي دونك دي مالادي انفيكسيوز دونك الامراض المعديه. دونك هادوما الامراض المعديه هادوما كاين دي فوا سيرتو لي جوا بروفيسيونيل ديك لاحظناها كي نديروا تشخيص لي جوا بروفيسيونيل هكذاك تشوفوا رونالدو عندكم ثاني جوا بروفيسيونيل ايطاليان دونك لا ايتي ريسيديفي 5 خطرات 5 فوا هو يدير كوفيد بصح ما كناش نعرفوه حتى دوكا عرفناه علاه باسكو عندنا نوعين من المناعه. عندنا مناعه خلويه وعندنا مناعه اللي تنتج الاجسام المضاده. المناعه الخلويه سكون ابل يونيتي سيلولير ما كاش الاجسام المضاده elle va combattre le virus immédiatement. ولكن هذا يقدر يدير سكون ابل دي ريسيديف. لي كا دو ريسيديف سي لي كا وين الفيروس يتخبى داخل الخلايا الرئويه تاع لي بومون تاع الرئويه والخلايا تاع كما نقولوا لي تيوب ديجيستيف دونك تاع الجسم الجهاز الهضمي. فوالا في الجهاز الهضمي هادو واش يديروا يتخباو كي يكونوا ستريس ولا اون مالادي ولا حاجه ينقص المناعه دونك تماك واش يدير يعاود يخلق يعاود يدير كما نقولوا يفا اكلاتي لي سيلول يعاود يخرجوا الفيروسات ويدير له لا غوشوت. دونك هادوما ما كاش فيها المناعه وجينيرالمون كما قلت سي الناس اللي عندهم كما نقولوا بارفيت سونتي عندهم صحه جيده جدا. دونك هادو هما ما ينتجوش جينيرالمون الاجسام المضاده. D'accord donc voilà donc كما قلت voilà هادو هما الثلاث انواع تاع لي تيست بيولوجيك ديسپونيبل. ان شاء الله تكونوا فهمتوا لي تيست et la différence بين لي تيست et surtout la fiabilité des trois tests. On va passer dans le vif du sujet. Donc لب الموضوع راح نهضروا على لا فاكسيناسيون اللقاح ضد الكوفيد. Donc la vaccination est déjà entamée en Algérie. Donc عندنا ثلاث انواع على حسب ما سمعنا. Donc عندنا ثلاث انواع تاع الفاكسين انتي كوفيد. عندنا لو سبوتنيك عندنا لاسترازينيكا عندنا لو كوفاكس. Est-ce que vous pouvez nous donner plus de détails sur les trois vaccins disponibles? Très bien. Donc effectivement عندنا ثلاث انواع من اللقاحات. هي عندنا 5 دول ديجا اللي راهم يديروا عندهم نقولوا الصناعه الصيدلانيه راهم يديروا ديجا انتاج هذا النوع من اللقاحات. دونك عندنا 3 انواع لقاحات صحيح. عندنا اللقاح الاول سكون ابل فاكسان اتينوي دونك سي ان فيروس اتينوي دونك هذا نحكموا الكوفيد 19 كما راهو. دونك داخل المخبر سواء كيميائيا دونك نديروا ما نقولوا دي رياكسيون شيميك ولا نديروا سكون ابل دي كولتور سيلولير دونك نعاودوا نديروا في المخبر نكثروه دونك اون في دي كولتور ونبدلوا المحيط دونك نبدلوا سكون ابل لي كولتور تاعهم دونك لي سيلول دونك نبدلوهم من باغ اكزومبل حتى كي نلحقوا 18 ولا 19 ما نقولوا كولتور ديفيرونت دونك او بو دو 18 كولتور تستغرق ابوبري شهرين. بعد شهرين من هذا التكاثر تاع الفيروس كي يتكثروا يتبدل المحيط تاعو من الخليه للخليه نزعوه فيها هذه الشراسه تاعو. كي تنحيو شراسه دونك يولي الفيروس بدون الاعراض. دونك هذا هو الفيروس اللي حنديروه للقاح
ce qu'on appelle des virus atténués donc منزوع الشراسه. عندنا ثاني لو فاكسان ثاني اللي راح نجيبوه اللي جبناه ديجا دونك تاع استرازينيكا وتاع سبوتنيك 5 سي سكون ابل دي فيروس ا فيكتور. دونك اش معناتها الفيروس الفيكتور؟ هذا سكون ابل دي فاكسان دونك لقاح بالناقل. سي كوا واش معناتها الناقل؟ ستادير اون فا بروندر ان اوتر فيروس دونك فيروس اخر ما عنده حتى علاقه مع الكوفيد سكون ابل دي ادينوفيروس. هذا ادينوفيروس هو المسؤول تاع لي روم اللي يعطينا لي روم في الزكام. هذا الزكام هذاك معروف عندنا في الانسان، عندنا بزاف نوع من هاد الزكامات مع الفيروسات، وهذا الفيروس هو اللي راح دونك نحتاجوه ونديروه في المخبر. واش نديرو؟ نزعوا له كل سكون ابل كاع الجينات تاعو وندخلوا فيها الجينات تاع الكوفيد 19. بصح ما ندخلوش كل الجينات، ندخلوا غير الجين اللي يعطي الانتاج، يعطي الخليه الانتاج تاع البروتين سبايك دونك البروتين تاع المحيط تاع الفيروس. هذاك البروتين تاع الفيروس يدخل في المحيط تاع الخليه الانسان باش ينتج الاجسام المضاده سبيسيفيك تاع هذه. ensuite عندك النوع الثالث وهو سكون ابل دي زايرين ميساجي. دونك ايرين ميساجي هذه تقنيه حديثه سكون ابل نوفيل تكنولوجي. هذه ما نعرفوهاش، مازال ما عندنا حتى الخبره على هذه، ما عندناش ميم با الخبره على الناس اللي راهم يديروا. دونك هادو الناس اللي راهم يديروا هذا النوع من اللقاح ويعتبروا كوم دي كوباي. دونك حنا لازم نراقبوهم ونشوفوهم باش نشوفوا لا كاين اعراض ولا تمشي ولا تمشيش. دونك هذا واش هو؟ دونك نعطيو الجين صغير جدا فيها 15 ا 20 اسيد نوكلييك. هذا سلايرين ميساجي ندخلوه داخل الخليه الانسان، وهذا الخليه الانسان راح يعطي له امر للنواه باش تنتج هذا بروتين سبايك سبيسيفيك تاع الكوفيد 19. فوالا اللي حتنتج الاجسام المضاده ابخي. اسكو vous pouvez nous donner quel est le type des vaccins تاع سبوتنيك استرا اي كوفاكس؟ وشنو هو النوع تاعهم كل واحد؟ كما ذكرت من قبل دونك هادو انواع هادو واش قلت لهم. دونك كما الفاكسان تاع سبوتنيك والفاكسان استرازينيكا شفنا ايفيكتيمون كو الخصائص تاعهم سكون ابل ليفيكاسيتي تاع لو فاكسان تاع سبوتنيك اللي ديفيرونت بارابور دونك تختلف كي نقارنوها مع الاسترازينيكا. هذا شيء طبيعي خاطر وعلاش لازم تعرفوا باللي كما قلت من قبل، قلت باللي زادينوفيروس اللي تاع الزكام هادو مختصين دي زادينوفيروس تاع الانسان. دونك سي ان فيروس، دونك هو الفيروس اللي يعيش عند في الانسان، دونك عنده شنو نقول علاقه جيده ومنسقه مع الانسان. دونك هذا ما كاش مشكل. دونك وتاع استرازينيكا l'adénovirus اللي يديروا في استرازينيكا هو ادينوفيروس تاع الحيوان ماشي تاع الانسان، سي ان شامبونزي. لو شامبونزي هذاك دونك كما نقولوا الفيروس تاع الحيوان لازم له شويه الوقت باش يتاقلم مع الانسان، فهمت؟ دونك هادو بيه ياخذ شويه الوقت باش ينتج الاجسام المضاده وياخذ الوقت باش يقعد الاجسام المضاده يقعدوا عند الانسان. دونك هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. ولكن كي شفنا بالناس اللي داروا سكون ابل لي زيسي كلينيك لازم تعرفوا بلي الوف الانسان الناس اللي داروا لي جازوا على لي زيفي كلينيك وصابوا بلي ما كاش بزاف الاعراض وعند النتيجه ايجابيه. دونك كيما استرازينيكا عندها النتيجه ب 70% وسبوتنيك 5 91.7%. دونك حاجه رائعه. وعندنا ثاني لي بوبليكاسيون اللي خرجوا في لونسيت، دونك نقولوا مجله جيده جدا. دونك هذه المجله هذيك برهنت علميا وطبيا بان هذا النوع من اللقاح جيد، عنده فعاليات جد جيده. Très bien, merci beaucoup professeur Bitam. Est-ce que تقدر تمد نصائح للناس اللي derrière leur écran donc مور الشاشه concernant هاد لي فاكسان اللي دوكا راهم ديسپونيبل؟ دونك لازم تعرفوا بلي ايفيتي لي فوز انفورماسيون. كاين بزاف المعلومات خاطئه اللي راهي تدور في التواصل الاجتماعي، دونك لي فيك نيوز هذوك اللي يروحوا في الفيسبوك تويتر اكسيتيرا. لو فاكسان جامي ما يقتلش، ça n'existe pas un vaccin qui tue. Le vaccin عنده برك شرط واحد واهم هو ce qu'on appelle la chaîne de froid. respect la chaîne de froid. واش معناتها la chaîne de froid؟ c'est-à-dire كي نقول لك الفاكسان بين 8 بين 2 و 8 درجه لازم يقعد في الثلاجه من 2 الى 8 درجه. والنقل تاعو من باغ اكزومبل من المخزن الى المستشفى لازم ثاني تراقبوا درجه الحراره. ولكن درجه الحراره هي كما نقولوا الشرط تاعو راهو ايجابي. دونك ما عندنا حتى مشكل مع هذا الفاكسان. تعرفوا كاين ثاني دي فورماسيون كي اون تي فيت بار pour les infirmiers, les infirmières, les médecins, etc. اللي يديروا هذا نقولوا عمليه التلقيح. دونك لو فاكسان
لازم تعرفوا بلي هذه هي الطريقه، هذه اللي نقولوا سي لا ديرنيير ايتاب. دونك كاع لي زيتاب ديالناهم، كاع لي ديفيرونت méthodes de préventif ils ont été faites. donc كاع الوقايه درناهم ما مشاتش. راكم تشوفوا في فرنسا شحال كاين الحالات، في الملكه شحال كاين الحالات، في الالمان شحال كاين الحالات. دونك يا نعيشوا مع هذا الفيروس يا نديروا لقاح باش نقدروا ننزعوا هذا الفيروس نهائيا من الجسم وفي الطبيعه. لازم تعرفوا que la vaccination c'est un acte de civisme. واش معناتها un acte de civisme؟ c'est-à-dire que لو كان انا ندير لقاح وراني تعديت من عند انسان اللي عنده الكوفيد، دونك هذا الكوفيد هذا نقتلو خاطر عندي الاجسام المضاده اللي يقتلوا اللي يحاربوا هذا الفيروس. دونك واش ندير انا؟ دونك كي يمكن نحارب هذا الفيروس ما نقدرش نقلو الانسان اللي قريب. فوالا دونك ما نقدرش نقلو، دونك شغل نحيت سلسله التناقل. دونك لا شين دو ترانسميسيون لا ايتي كوبي. دونك كي نحي لا شين دو ترانسميسيون ان شاء الله من 3 شهور 4 شهور نقدروا نقولوا بلي الكوفيد ان شاء الله نقضيو عليه يد باليد. لازم نحيو الكوفيد ان شاء الله. Très bien. Écoutez, merci beaucoup professeur Bitam pour ces éclaircissements. Inch'Allah تكونوا فهمتوا أكثر على هذا اللقاح anti Covid. إلا عندكم أسئلة تقدروا تطرحوهم لنا en commentaire. Professeur Bitam sera là pour y répondre. Si vous avez des avis à transmettre, nous sommes preneurs. Donc exprimez-vous en commentaire. Si vous avez d'autres sujets que vous voulez aborder, également vous pouvez nous envoyer des messages sur la page et nous répondrons présents. Merci beaucoup pour votre attention et à la semaine prochaine.